أحضرت الجديد. أمي تحدثني عن الفئران السبع التي كافحت من أجل أن يموتوا، وقد أزعجوها تماما وخربوا لها الخشب والملابس، ونفايات الإخراج كانت رائحتها بشعة للغاية، حتى تحققت أمنيتها وشمت رائحة عفنة تشبه رائحة البنزين إلى جانب الكومودينو، وخلف شماعة الملابس الخشبية الأبنوسية القديمة من بقايا آثار آثاث والديها العتيق في حجرة نومها. كانت أمي سعيدة وهي تحكي لي للمرة الثانية في أثناء زيارتي لها أن ال7 فئران مرة واحدة ماتوا، وبعد الإفراط في التعبير عن فرحتها تبتئس ملامحها وهي تخبرني أنها مرضت كثيرا في هذا الشتاء، ولم تعد تستحم إلا مرة واحدة في الشهر من البرد القارس، وتهمهم بألم قائلة: متى ينتهي الشتاء؟ أكرهه. ولكنها تعاود قولا متناقضا: لكن الصيف أيضا حرارته تطبق على أنفاسي وتصيبني بحالات اختناق تكاد تأخذ روحي، وتناشد ربها برجاء وكأنها تحدث نفسها، وهي تستحوذ على الحوار دون أي مشاركة مني غير هز رأسي والإنصات، حتى تزعق في قائلة بغضب: متى أرتاح يا ربي؟ منذ 20 عاما وأنا أحضر كفني، وكل عدة سنوات أتصدق بالكفن القديم
عن بعض الأشياء التي ما زالت ذاكرتي تحتفظ بها، لأنني بحاجة إلى ترتيب لكل ما مر بها في السنوات الماضية. يبدو أن الكثير من الأحداث التي مرت معي أخذت تعود بذاكرتي إلى أيام خلت، ما زلت أحملها في ثنايا عقلي وتدفعني إلى الشعور بالذنب كل لحظة، كأنها تؤنبني لأنني كنت السبب في ذلك، أو على الأقل كنت السبب في حدوث ذلك الشرخ الكبير في حياتهما وعدم القدرة على رأبه بعد كل تلك السنوات. هي مشيئة القدر، فأحيانا تسير الأمور على نحو مختلف لا نتوقعها، أو ربما نتوقعها ولكن لا نعيرها اهتماما زائدا. لذلك تقع الهفوات التي ومنذ البداية نعتقد أنها صغيرة، لكنها تكبر يوما بعد يوم لتصبح ما هي عليه اللحظة التي نعيشها الآن. ما أتعسنا نحن البشر، هذه الحياة التي نعيشها لا معنى لها، لأننا نعتقد في كل لحظة ما أننا حققنا السعادة أو عشناها أياما محدودة، إلا أن الأشياء تظهر لنا عكس ما توقعناه في تلك الفترة، فنبقى نجتر آلامنا. أقترب من الهاوية بعمري هذا وأنا على يقين بأنني أمضي بحياتي نحو أفق مسدود أدفع ضريبته الآن، سأتجه إذا نحو النهاية. هكذا يبدو لي الطريق واضحا، فما أتذكره يكبر أمام عيني يعذبني. لا بد أن ننسى أشياء حدثت في الماضي ونمسحها من ذاكرتنا لتحل محلها أشياء أخرى، ولكن ماضي يعود بين الحين والآخر لتعود معه كل التفاصيل، تفاصيل الوقت، الحب، الحقد والسعادة. الزمن لعبة الأقوياء إذن، ولا بد لكل إنسان أن يضع حدا للأشياء التي تعذبه ويتخلص منها. يبحث عن سبل أخرى أكثر راحة وهدوءا، أن يعيش على الأقل أيامه القادمة لا يشعر بالندم على ما حل به في أحد الأيام. ولكنني أصر أنا وحدي على ذلك، أرسم ملامح ذلك العمر الذي مضى وأعيدها إلى مخيلتي من جديد ليشعل قلبي بنارها التي يظهر أنها لن تخمد أبدا. غرفة طينية في الطرف الجنوبي من المنزل وحدها شاهدة على كل شيء. كانت الذكريات تحتل كل زاوية فيها كروح تتجدد كلما عنت لها ذلك، لتعيد عالمنا المدخن بالذكريات إلى الوراء لنعيش لحظاتها مرة أخرى. صور قديمة لرفاق كانوا هنا ذات يوم، ناموا معا على أرض هذه الغرفة، لم يتركوا فيها شيئا سوى رائحة ثيابهم العابقة بالفراغ الذي يسكنها بعد رحيلهم. لست أدري لماذا يفعل بنا الموت ذلك، وما الذي تخبئه الأيام لنا، لكن كل ما أدريه هو أنني ما زلت أعيش على ذكراهم، وما زالت صورهم تتدفق عبر جدران الغرفة وفي كل زاوية منها. فهذه صورة لعلي الشهيد الذي لم أكحل عيني برؤيته للأسف ولو للحظة واحدة، لكنني أعيش على صدى كلماته كما الرفاق مظلوم دوغان، كمال بير، وحقيقة. وهنا في هذا الركن صورة لرفيق أتاح لي الزمن فرصة لألتقي به وأعيش معه بضعة أيام فقط ليرحل ويدخل في غياهب الصمت ويترك لي خلفه قصصا لا تنتهي عن حياة الرفاق هناك في الجبل، لدرجة أنني كنت أتخيل نفسي بينهم عندما كان يسرد لنا وقائع جرت معهم. قال لي ذات مرة: المكان هو من يمسك بتلابيب أرواحنا ويزرع فينا شوقه لنموت من العشق ونمضي خلفه إلى كل مكان لنزرع جباله بخطواتنا الوئيدة ونسقي وديانه وأنهاره بدموع أعيننا ونترك الغص في قلوب الأمهات
اللواتي ينتظرن عودتنا بفارغ الصبر من تلك المهمة القاسية التي أسندناها إلى أنفسنا وقررنا المضي فيها حتى الرمق الأخير. إنه الوداع الذي يسكننا منذ الصرخة الأولى التي أطلقناها في الحياة، لنعلن عبرها أننا سنحيا مرة أخرى بالشهادة، الولادة والعودة معا. لذلك قال الكثيرون إن هدف الحياة هو السعي لبلوغ مرتبة الشهادة للإحياء بها بعد رحلة شاقة وطويلة. تحاملت على نفسي من جديد لأقف مثل الملدوغة بعقارب الزمن على أنقاض من رحلوا، لأراهم ما زالوا جالسين في أماكنهم يتكلمون ببطء وهدوء، يتداولون موضوعا ما عن شيء جميل يدغدغ أحلامي، فيدفعني الفضول لأنطلق إليهم وأشاركهم الحديث، ولكن ما أن أجلس بجانبهم حتى يدخلوا عالم الضياع من محرابه، ليتركوا عبق أنفاسهم التي عدت أستنشقها من صدري، يذكرني بالأيام التي قضوها هنا بين جنبات هذا الدار، ويرحل بعضها بصمت، فأحتفظ بذكرياتهم التي حفرت عميقا في قلبي، رغم أنها مضت لكنها ما زالت تنبض بالحياة والأمل. وجع تلك اللحظات الأخيرة التي جمعتني بهم قبل ذهابهم إلى هناك وجع كبير جدا وأنين متعرش بأضلعي. لقد كان من المفترض أن يقوموا بزيارتنا بعد انقضاء مدة 3 أشهر من غيابهم الأخير، وقد كنت أعد الأيام بانتظار مجيء ولدي محمد، إلا أنه لم يأتي. كل ما أتاني منه هي مجموعة صور ضليلة فقط، صور هي آخر ما تبقى من ذكراه بعدما أدار لي ظهره وأسدل ستارة الحزن على روحي المتألمة، والتي ما زالت تترقب عودتهم بفارغ الصبر. ولست أدري هل سأتمكن من تخطي جبل الذكريات مرة أخرى، وهل سيهبني الزمن فرصة ذلك اللقاء الذي يبدو أنه لن يأتي، لأنني لست في طور الشك في الأمر، بل متأكدة من ذلك. هذا ما قالته أمي عندما وقفت بجانبها أتمعن في تلك الصور التي احتفت بها جدران تلك الغرفة العتيقة. حين يودعك أحد ما ستبقى تعيش على ذكراه ما حييت، فالفراق صعب جدا، ينبئك بأن الإنسان الذي تودعه لن يكون بمقدورك رؤيته إلى الأبد. صعب جدا علي أن أقول ذلك، ولكن هذه هي. شيء يشبه الحلم. لا أدري ما الذي يمكن أن يحدث لي حينما أفتح على نفسي باب الحنين، بابا عتيقا قديما لا بد أن يوصلني إلى تذكرك، تأمل رسالتك الوحيدة التي كتبتها قبل أن يندلع فتيل النزاع في سوريا التي تحولت إلى مقبرة أحلام تنهشها الكوابيس. الشتاء على كل طويل كما ينبغي، حديثي عنك لن يكون جديدا وقصيرا. عبد القهار، تقضي ساعات طويلة في مقهى الإنترنت برفقة حديثك مع تلك الحيزبون التي وصفتها سلوى فرح، تلك التي امتهنت عقيدتها تناسق الأرواح وما شابه من تخريف، في حين تقضي معك حالة الاستمناء الحسي الجنسي في حديثها معك ومعي على حد سواء. إنه موسم الكلام الثقيل في هذا الزحام الذي تمدد كأفعى السل في طريق الشاحن. أسترسل في الكلمات الزاحفة كلحى الدواعش الذين اكتسحوا كل قرية أو بلدة في بلادي، ولا أعلم آخرة ذلك الحنين المرتد علي كالصدى الماكر، وأنا قبلها أمزق الورقة تلو الورقة علني أعثر على ما يسمى بأمان مؤقت لتذكرك. أيها الهزيل النحيل،
كحكاية سورية مزقتها جحافل الاستبداد التي ما دأبت تقتل البياض في ياسمين بلادي. أخبرتني أيضا في آخر آونة أنك انضممت إلى كتيبة عسكرية تقارع النظام، لكنك أحسست أنها مجرد ثغاء على أسطوانة صدئة. إهانات الأخوة قد لا تستطيع تحملها. الكل يلهث وراء الرصاص والموت والسلب والنهب، وأنت ما تزال تتغذى على حلم شنقوه من خلال صرخات تردد الله أكبر وأيد هستيرية تحز رقاب آخرين يلزمون بتنفيذ سيناريو قديم ومدروس، بينما أنت تجمع كل أوراقك واحتجاجاتك لتخرج من منفى إلى منفى، حتى منافينا تتوزع بين حواجز اللصوص المقنعين واللصوص المرتدين لباس الجيش الرسمي. مقهى الإنترنت لقاؤنا هناك في بداية ما قبل الموت العام في وطني، إذ صرنا نعرف شيء يسمى بالفيسبوك. أخذت تعلمني طريقة استخدامه، كذلك كيفية إنشاء إيميل على الهوتميل. كان ذلك من أجمل اللحظات الممكن الحديث عنها نظرا لسذاجتها وبراءتها، قبل أن تتمادى الأفعى في الطول والضخامة في بلادنا البائسة كرغيف خبز فقرائها وأيتامها. التذكر طويل جدا قبل أن ينسفوا الذاكرة نسفا، قبل أن يوسعوها لكما بأيد عريضة. هذا المدى الذي لا يكفي لصرخاتك، تنتظر بشارة، تنتظر انبعاث دماء جديدة وعقول جديدة، تنتظر حلما كنا نغرد لأجله طويلا خارج السرب. لكن مدينة منبج المعجوة بشكلال الحب والمشدوها بنظرات غريبة صغيرة ترصدها وترصد حركاتنا. ما أجمل مطر منبج ونادي الباسل في القبو ومكتبة الباكير وشارع القبور، ملامحك وأنت تلهث وراء قصيدة كتبتها في منتدى النيل وأخرى في اتحاد الأدباء والمفكرين. هكذا أحلامنا على قدر ممشانا وسعة الخطى، حيث أرتاد كل حلم صغير أو لحظة باسمة. حين أتوجه لمقهاك أتناول الحنين كفطور، أمسك بقلمي وأبدأ الكتابة، تحدثني بملامح دافئة ككأس الشاي الذي تعده مبتسما، وها أنا ذا أكتب مثل أي طفل، ما يشغله فقط أن يجمع حقيبته المدرسية، قلمه، ممحاته ومبراته ودفتره، ويذهب ليخلد لنوم يليه دوام صباحي. الكتابة شغف، جنون وطرب. حين أمشي في كل ركن قد يتيح لي تداول أي معنى لتعانق الشعور مع الأرض لحظة المطر. كنا نعبر الحلم تلو الحلم، الطيف تلو الطيف، عبر ممشانا الطويل لحين وصولنا البيت. تتعطل حواس الكتابة حين تحاول مجابهة اللحظات الجميلة برقابة عنيفة على كل ما مضى أو مر. ولداك اللذان يتحركان حولك مثل قطتين تعاكس إحداهما الأخرى، بينما أكون جالسا قرب طاولة الكمبيوتر أشحذ الثواني والدقائق في الدخول الإنترنت إلى صفحة الفيسبوك التي باتت تنظر لما نحاول إخراجه، وكذلك إيجاد الممرات ما بيني وبين الآخرين. لقد سلب الغواء والجبناء جوهر الثقافة من مركزها الثقافي، فعلى يمينه شعبة الأمن السياسي وعلى يساره شعبة الحزب العتيق، ولم نجد بين المصفقين والمطبلين والكاذبين مأوى لغرورنا المبارك. لذلك رأينا في الفضاء الافتراضي الفسحة الأكثر حرية في العزف الحر والمنفرد على عتبة الرفض وشعلة الحلم الذي لا بد أن يتحقق. الآن وبعد مرور سنوات على الانتفاضة السورية تسألني عن لصوص جدد
لبسوا عباءة الدين وبدأوا ينشرون الرائحة ذاتها التي لطالما هربنا منها، وتسألني عن كتائب الإشارة والمداهمة والثوار التي بات كل منها يتصرف كراع رسمي لشعوب اعتادت النزوح بحثا عن مأوى لأحلام تم اغتصابها بانتظام، وللحديث بقية.